ان الايام هذه فقدنا رجل غالي على جميع قبائل المملكة العربية السعودية، وغالي على قبيلة بني رشيد، وهو الشاعر عيد بن مربح الرشيدي، الله يرحمه ويسكنه الجنة. وهذا شاعر الوطن، شاعر للمملكة كلها ولجميع القبائل، ونقبل العزاء فيه حنا بأنفسنا. ومعي شاعر معلقة القبائل يوسف بن فليح بن شطنان، نبي منه كلمة. أول شيء أحييك يا أبو سامي في محلنا اليوم عند البل، وأحيي جميع الموجودين عندنا من ربعنا بني رشيد ونضيفنا من قبيلة حرب، الضيف العزيز علينا جميع الله يعافيه. وبالنسبة لفقيد الوطن وفقيد الساحة الشعرية عامة، شاعر عبس الشاعر عيد بن مربح يعتبر الصراحة مصاب كبير للجميع في وفاته، ولكن هذه قدرة الله عز وجل وشيء ماشيين عليه جميع. وما أقول الله، الله يرحمه وتغمد روحه الجنة. وأنا بذكر قصيدة كانت في حفل تكريم الشاعر عيد بن مربح في دولة الكويت قبل تقريبا سنة ونص. قصيدة لك أنت. أي نعم. طبعا الحفل كان اختيار الشعراء فيه بناء على اللجنة، وكانوا حتى الشعراء الموجودين فيه محدودين، وكان بإشراف لجنة وبإشراف الشاعر عيد بن مربح الله يرحمه. فالقصيدة ألقيتها في حفل التكريم، ووقتها يعني كان موجود الأمير محمد المسيلم رحمة الله عليه، أمير قبيلة الرشادة في دولة الكويت، وصار له موقف أثناء ألقاء القصيدة نهر العقال علي بوجود الشاعر عيد، وهذا أعتبره شرف لي كبير والله يرحمهم جميع. والقصيدة أقول فيها: يا سلام الله على كويت الصباح العربية، من هجوس لحتم الميدان ما يلحق مداها، القوافي من علاوي نجد لين العارضية، من قراها ما كتبها ومن كتبها ما قراها، في حفل تكريم شاعر عبس مزبان الونية، شاعر ما هو بشاعر ليتها ولا عساها، عيد بن مربح يسوق القاف سوق الشاذلية، كل فنجان نساق علاج الروس وخواها، عيد بن مربح على الطورات شوق العامرية، همها ميدان اللي يحتزم عبس دور أرضاها، ويا رشيدة الكويت أهل الوفا وأهل الحمية، رياجيل تلبي كم وقفها دعاها، قصر دسمان المسمى يومها غدرة وخطية، انتخاب زحول عبس عز والله من نخاها، يا هل العطفة مزبنت الشيوخ الصيرمية، يوم تجار الفلس خانت وزاد بها خطاها، والصباح للرشيدي كانها بالبندقية، والرشيدي للصباح كانها دارة رحاها، والبيارق سبع سقناها مع معزي سرية، يوم نجد ذيابها من فعلها تسمع عواها، واسمنا الكفة وسمناها على ذود الغزية، كم ذلون غازية من فعلنا تسمع رغاها ما عليك زود، البيارق سبع سقناها مع معزي سرية، يوم نجد ذيابها من فعلها تسمع عواها، واسمنا الكفة وسمناها على ذود الغزية، كم ذلون غازية من فعلنا تسمع رغاها، قالها من قالها وشدادنا فوق المطية، من غزا عبس مضارب عبس تابع، ولا غزاها عبس دولها وسط دولها برخة، والجاهلية من تزبنها على الهقوات ذروها بذراها، وجيش عبس بشرك كسرها، كان بالدعوة قضية، وكان من يسعون ضد إسلامنا ما الله هداها، ولا جا حد فعل الرشيدي غير تربيته البنية، ما عرف سلمى العرب وضاعته خشرته انساها، والبلا من شرذمة ما بين مطفوق وهفية، احتزمنا في محازمنا تلقاها خلاها بك، حنا عبس حنا نارد الحوضة المنية، ما حسبنا حساب قوم وجهها يشبه قفاها، وكانها بالطيب ولا كانها بالعنصرية، الرشيدي للرشيدي برضها ولا سماها، وسلامتكم يا دون راكس. كفو صح لسانك، كفو صح لسانك، بيض الله وجهك. الأيام هذه ما قلت مرثية فيه أشياء لو أبيات اللي قلت أي سناب وأنا ما أعتبرها هذا اللي يقول لو تكتب الشعار مرثية وكم بيت حزين، ما تعوض الشعر الحقيقي في بن مربح وقلمه، الشعر وأعلامها تنكس وأصبح سوات السجين، ولا فيه واحد من شواعر الفلسفة تحفمه. سلامتكم، صدقت بيض الله وجهك وصح لسانك.